السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الغاليين الزوينين على قلبي، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير، والله يحفظكم، الله يكتب علينا وعليكم مكاتب الخير، والله يبعد علينا شر الخلق، والله يكتب علينا غير الخير يا ربي، واللي فيها الخير اللي آتينا بها واللي فيها الشر الله يبعدها علينا قد ما كيبعد السما على الارض. هنا فيديو جديد ونهار جديد. بسم الله على بركة الله. عندي هنا كندير واحد الطاوه كندير فيها الخضرة كاملة، كنديرها بالدجاج وندخلها الفران، كتجي يا سلام يا سلام، كتجي فرن يا سلام. هنا عندي حبه ديال الدنجال، نتوما الكمية اللي حبيتو. انا هنايا درت غير وحده، راه كتجي اخوتي هاد الطاوه كتجي رائعة. انا غادي نستمر كاع الخضرة ديالي غادي نقطع كاملة ان شاء الله باذن الله، وغادي ندخلها الفران. راه كتجي زوينة، هكا ديروها في الغداء ديروها في العشاء، اللي ما كيبغيش شي حاجة هكا ثقيلة في العشاء يدير غير هاد الوصفة هادي، ما كدير فيها لا ما لا حتى حاجة. انا كندير فيها شوية ديال الابزار مليحة وزيت العود صافي، كنخليها طيب في الفران. الدجاج ديالي عاوتاني كنشرملو ونخليه مرقد ونديرو عليهم، ما كندير عليها لا ما لا حتى حاجة. هكا تغطيها ب papier aluminium وتدخليها الفران، كتجي رائعة بزاف. ودغيا الدجاج دغيا تبارك الله دغيا كيطيب، تجي زوين زوين بزاف. هنايا بعد ما غادي نقطع الفلفله ديالي كاملة بحال هكا، غادي نقطع الفلفله، غادي نقطع بطاطا، وعندي بصله، وعندي مطيشه، وعندي واحد الطريفات ديال الشيفرون حتى هما درتهم. كيجي فيها جميع المكونات صراحة، تجي فيها الخضرة كاملة، كتجي في هاد الوصفة هادي تجي زوينة بزاف وبنينه ورائعة. هنا كنقطع حتى البصله، حتى هي البصله كنخضر، هي كنديرها غير على جوج، هي كتجي رائعة بزاف. تقدر ديروا خضرة كاملة، كتجي زوينة بهاد الطريقة هادي، بحال اللي كتجي خضرة مشوية وما كتحرق ما والو، كتجي فيها واحد البنه يا سلام. فهنا غادي نقطع حتى البطاطا ديالي حتى هي، هاد البطاطا ديالي غادي نقطعها هكا كاملة، ما كندخليها هكا بحال اللي غنقطعها على ثلاثة، غير كطيب كنديرها البطاطا هكا. عندي بطاطا بيضاء، درت بطاطا بيضاء كتجي زوينة حتى هي. صافي هنايا فرشت الدنجال ديالي، درته في اللاطه ديالي بحال هكا، وغادي نضيف عليه، المهم نحط عليه الخضرة ديالي كاملة، الخضرة اللي عندي، الشي اللي عندي متوفر كنديرو. كندير حتى الفطر، ولاني ما عنديش التلاليه حتى هو كيجي رائع في هاد الطاوه، كيجي بحال هكا، كتجي بنينه للعشاء، خفيفة زوينة، تقدر ديروها للغدا، تقدر ديروها للعشاء بحال هكا، اللي ما كيبغيش المرقه ولا ما كيبغيش الدواز يعني في الليل شي حاجة ثقيلة ديرها بحال، كتجي بحال الخضرة مشوية، كتجي يا سلام. صافي غادي نستمر بحال هكا نزوقها كاملة، وعاد غادي ندير عليها الدجاج ديالي ان شاء الله. عندي الفلفله في الالوان، البصله، عندي طريفات ديال الشيفرون حتى هما درتهم، الشيء اللي عندي كنديرو، يعني اللي عندي كتجي زوينة بزاف وخفيفة وبنينه، وما فيها لا ملح حتى حاجة، كندير فيها غير زيت البلدية وشوية الابزار ومليحه صافي، وكنغطيها وندخلها الفران، كتجي يا سلام يا سلام. دير عليها مطيشه حتى هي، راها كتجي زوينة. الخضرة كتطلق داك الماء ديالها، كطيب في الماء ديالها، كتجي بحال اللي مشوية. صافي هنا كنسامر الطاوه ديالنا، كتجي مزوقه يا سلام، المنظر ديالها كيجي رائع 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 بنين. الله تجربوها اخواتي. انا درت الفلفلات حر حتى هما كيجيو كيتشواو كيجيو رائعين بزاف ودغيا كتوجد، يعني كتكونوا مساخنين الفران دغيا كتوجد. فانا عندي داك الطريفات الشيفرون حتى هما درتهم، يعني كيجي المنظر ديالها زوين. هكا غادي ندير عليها مطيشه حتى هي غادي نقطعها هكا طريفات. هاد الطاوه كتجي رائعة خصوصا في رمضان، هكا حتى في رمضان كنديرها كتجي زوينة بزاف. الله يدخل علينا الشهر المبارك بالصحة والسلامة يا ربي والهنا والتيسير، ويدخلوا علينا يا ربي بالرزق والتيسير يا ربي الحبيب. شحال كيعجبني الشهر ديال رمضان، يا سلام يا سلام اجواء ديال رمضان. واخا دابا انا وليت كنصوم دابا دائما كنصوم، ما كيجيني لا جوع لا والو، يعني واخا كيجي رمضان تبارك الله كنفرح، كيعجبني رمضان. الله يدخل علينا بالصحة والسلامة يا ربي والتيسير والرزق، ويسهل علينا يا ربي الحبيب، ويبعد علينا شر الخلق، ويهديهم على انفسهم يا ربي الحبيب يا ربي يا ربي يا ربي. يعني اللي عنده القلوب الخبيثة يا ربي بعدهم علينا قد ما كيبعد السما على الارض. انا كما اخوتي درت الزويته ديالي زيت البلدية، يعني حاولت ما نكرشها كاملة على الخضرة ديالي باش تدخل فيها الزيت، راه كتجي زوينة بزاف بزاف بزاف. وغادي ندير الابزار، درت المليحه هكا بيدي باش كنرش مزيان باش ما كنسى حتى شي بليصه، يعني كاملة رشيت عليها مليحة كيما هكا. غنضيف عليها شوية الابزار حتى هي الابزار كامل، والزعتر حتى الزعتر كيجي زوين زوين، زعتره ولا الزعتر كيجي واعر بزاف بزاف بزاف. كما تشوفون ضفت عليه هذا، درت عليها شوية الابزار وندير عليها الزعتر، كتجي رائعة بزاف اخوتي. تجربوها راه ما ندموش عليها، اللي جربها يخليها ليا في التعاليق، كتجي زوينة غتشكروني مع الزعتر هكا يا سلام، كتجي بنينه بزاف. هنايا الدجاج ديالي من بعد ما غسلته ورقدته، كنت رقدته في الصباح بكري، يعني ما صورت كيفاش رقدته، لاني راه نقول لكم شنو درت فيه. درت فيه الربيع ونص حامضه، عصرت عليه نص حامضه، هي معلقه كبيرة، معلقه ونص ديال الحامض رقدته، ودرت عليه شوية الابزار، شوية ديال السكينجبير، والعطريه ديال الشاورما، يعني درت عليه العطريه الشاورما مليحة صافي، والزويته صافي، ورقدته صافي. هادي داك لاصوص ديالو فيه فاش كان مرقات فيها الحامض وكل شيء صافي، كيجي زوين بزاف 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 بزاف. والربيع وصافي راه كيجي واعر يا سلام. هتجربوها اخوتي راه ما تشبعوهاش، ودغيا كتوجد خفيفة وظريفه يا سلام. هاد تشوفوا الطاوه ديالي كتشهي هنايا، راه طابت دغيا طابت، كان فيا الجوع صراحة. الله الا عرفتي كتعجبني بزاف بحال هاد الطاوه هكا، كتعجبني خفيفة، الخضرة كتجي مشوية وكتجي بنينه، ما مثلا ما كيكون فيها لا ما بزاف لا حتى حاجة، ما كنديرش فيها الماء كاع، بحال اللي كتجي مشوية بحال الشوايه، راه كتجي رائعة بزاف. والدجاج ديالنا كيطيب وكيبقى بياض بحال هكا كما كتشوفوا معايا، كتجي زوينة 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 بزاف. الخضرة ديالي حتى هي طابت، كتجي رائعة. هنايا الشيوه خفيفة كتجي بنينه، ديروا ليها تغطيوها ببابي الومنيوم باش ما تحرق لكمش من فوق، كنشعل عليها الفوق.